السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ وياكم مدير القيسي. اليوم عندنا تشكيلة خنفشارية صعدت من arena الرابعة ل arena الخامسة مع كؤوس 1561. نشوف التشكيلة. عندنا غيلان رمح، البرج القنابل وأسهم وعملاق، ساحرة، مفجر وبالون. طبعا متوسط الكلفة الإكسير 3.8 سعرها، يعني شي رخيص. نشوف الهجمات هسه. عندنا هجومة، شوف ذبنا هذا البالون، شوف هنا وخلنا نصه الفالكيري مخربة الحياة. خدنا التاج الأول، ذبنا البالون، شوف البالون راح على البيت، وبعدين على هذا برج السهام. شي حلو. يعني عباك استسلم، يعني عنده 1414، 1516. هسه نفذنا، خلينا عليه تلف هذا ومع صندوق ذهبي. هسه نروح على الهجمة الثانية. الهجمة الثانية عندي فصل بيها النت. شوف النت هنا فصل. 8 4، هذا مستواه هذا 8، وجيش مالته كله يعني level صاعد، يعني بعد عند الأمير level الثاني، بحال نفجر level 9، هذا level 7. شو ده من هذا هو اسهام. 1500 500، يعني شوف بس راح يستسلم هيجي. شوف بعدين يبان هذا من العملاق، هذا من الوجه بعد ما يقدر يسيطر. خلينا تلف تاج مع صندوق ذهبي. ها صندوق الذهبيات، هذا صندوق وهذا صندوق ذهبي، هذا وهذا.